السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في فلوج جديد عن الفود تراك. احنا قريب نخلص كل شيء في الفود تراك، خلصنا كل الاجراءات الحمد لله الرسمية. الفيديو السابق رويتكم شلون خلصنا اجراءات وزارة الصحة، وفي هالفيديو برويكم شلون خلصنا فحص الدفاع المدني وشلون نخلص فحص المرور. الفحصين كلش سهلين، فتابعونا وشوفوا ايش قاعد نسوي عشان انتم اذا وديتوا الفود تراك اللي عندكم ما تطيحون في اي عقبة. ولا تنسون تسوون سبسكرايب على قناتي عشان نواصل معاكم مع هالفيديوهات ونعطيكم معلومات عن الفود تراكس وعن المطاعم عامة. أول متطلب حق الدفاع المدني هي طفايات الحريق. في عندنا نوعين من طفايات الحريق اللي مطلوبين من الدفاع المدني عندنا في البحرين، عندنا تايب A وتايب B. تايب A هي النوع اللي هي بالماي، وتايب B اللي بالكربون. الفرق بينهم الماي اللي هو حق الاستخدامات العامة، مثلا عندك خلينا نقول كرتون قاعد يحترق تقدر ترش عليه بالماي، شيء مو كهربائي تقدر تستخدم عليه الماي. الكربون أي شيء فيه كهرباء، مثل احنا عندنا هني الفود تراك عندنا أجهزة الطبخ مثلا الجريل والله الفرايرز كهربائي، فنحتاج نستخدم نظام الكربون حق إطفاء هذه الحريق. وخاصة في الفرايرز أي مادة فيها زيت يفضل استخدام الكربون. وتقدرون تقرون عن الفرق بين الاستنجوشرز في جوجل، في مواضيع كثيرة وفي أنواع كثيرة، بس عندكم هاي النوعين اللي تحتاجونهم داخل الفود تراك في البداية. معلومات عامة لازم تعرفونها عن طفايات الحريق، ولازم اي واحد يشتغل في مطعم والله في الفود تراك لازم يحطها في راسه. طفايات الحريق لها تاريخ انتهاء، تاريخ استخدام وتاريخ انتهاء. بتشوفون عليها ليبلز موجودين على كل طفاية حريق ان متى تم تعبئة المادة داخلها، ما هي ماي والله كانت هي الكربون، ومتى اخر مدة نقدر نستخدمها. فدائما حطوا بالكم ان تحطون لكم ريمايندر ولا تذكير في التليفون حق اعادة صيانة طفايات الحريق. طفاية الحريق عادة سعرها في حدود جديدة 35 دينار، وكل مرة بإعادة صيانة طفايات الحريق حق ثنتين في حدود 16 دينار، فتكلفتها مو كثيرة ولا فيها عوار راس، وهذه حق سلامتكم. المتطلب الثاني من هيئة الدفاع المدني عندنا اللي هي الفاير بلانكت، اللي هو ألحفة الحريق. هاي الله يسلمكم الحاف يطلع من الكيس هني كبير، وفي مادة غير قابلة للاشتعال. إذا الله لا يقول صاد واحد مثلا ثيابه شبت فيها نار، بس علينا نلحفه بهذه الفاير بلانكت، وإن شاء الله بإذن الله تطفي عنا النار ونخفف الضرر عن أي شيء موجود. فهذه أشياء وايد مفيدة، مثل طفايات الحريق مطلوبة وسعرها كلش رخيص، سعرها في حدود 4 دينار وهذه ما تنتهي. ودائما حطوا الفاير بلانكت والفاير اكستنجوشر في مكان سهل الشيل والاستخدام، لا تحطون شيء قدامه يعيق حركتكم، لأن إذا في شيء عاق حركة البلانكت والله الفاير اكستنجوشر ما استفدنا منه. ومثل وزارة الصحة الدفاع المدني يطلب أن الفود تراك تكون من مواد ستينلس ستيل. ستينلس ستيل غير قابل للاشتعال، أي مواد قابلة للاشتعال ما يبونها داخل الفود تراك أو في المطبخ حتى عندكم في المطعم، فتبتعدون عن أي شيء يشتعل. فكل ما زيدتوا المواد الحديدية بيكون أفضل لكم إنه ما يصير فيها نار. وغير ذي في عندنا مواد عازلة بتكون موجودة بين الستينلس ستيل والسطح الخارجي حق العربة، وهاي تمنع بعد الحريق الله يبعد الشر عنا وعنكم. مثل ما تشوفون هني عندي نظام السحب اللي هو الاكزوز فان موجود عندي في العربة، بسبب انا عندي نظام كهرباء في العربة فما احتاج فاير سيبريشن. بس انا برويكم الفاير سيبريشن. خل نروح على تي كلوب وبرويكم شلون طريقة تركيب الفاير سيبريشن لو انتم عندكم عربة او مطعم فيها غاز.
حياكم في الطابق الخامس. هني مثل ما تشوفون عندي الفاير لاين مالي، الخط الساخن في المطبخ عندي في التست كيتشن. بتشوفون هني فوق، شفتوا هذه نوزل اللي هو مضخة او رشاش. الله لا يقول في حالة حريق بيبتدي المضخات ترمي مادة كيميائية من السي او 2 اللي هو ثاني اكسيد الكربون عشان تطفي الحريقة. هاي الفاير سيبريشن سيستم اللي قلت لكم عنه، ومطلوب في الفود تراك بعد اذا كان عندكم سيستم غاز. هذه المضخات هني الرشاشات موصلة بسيستم، بدخل اراويكم هني اذا مشينا شوي قدام. شوفوا هني سلندرات، هذه الله يسلمكم سلندرات موصلة في السيستم، هي للضخ مادة ثاني اكسيد الكربون عشان تطفي لنا. فهذه اللي هو الفاير سيبريشن سيستم اللي تكلمنا عنه اكثر من مرة. الشغلة النهائية اللي بتكلمها عن الدفاع المدني، حطوا في بالكم ان الشباب في الدفاع المدني يبغون سلامتكم وسلامة الناس اللي يشتغلون وياكم والزباين اللي جاية تاخذ من عندكم. فأي توصيات يعطونكم اياها اخذوها بعين العقل، لان ما قاعد يقولونها من فراغ، في شيء من وراها. فسألوا ليش، بيعطونكم جواب مقنع حق الطلب اللي مطلوب من عندهم. الشغلة الثانية بالادوات اللي موجودة، الفاير اكستنجوشر، البلانكتس، اذا عندكم فاير سيبريشن، ما منها فايدة هذه الاجهزة والاشياء اللي موجودة في الفاير في الفود تراك والله في المطبخ اذا ما تعرفون تستخدمونها. فلازم تتدربون عليها. الدفاع المدني من وقت لوقت عندهم كورسات تدريب طريقة استخدام، وحتى السبلاير حق الاكستنجوشر عندهم من وقت لوقت يسوون تدريب انه شلون تستخدمها وشلون تتعامل مع حريق. وهذه بالعكس وايد بيفيدك، بيأمن وبيعطيك راحة بال حقك في استخدام الفود تراك. الحين عندنا براويكم صار ويانا حق المرور. قبل لا ذي خلينا نشوف شنو صار عندنا في الليل واحنا رايحين حق المرور. الرطوبة ما شاء الله عالية، صارتنا شغلة قاعد بنواشر نودي السيارة حق المرور حق الفحص. وصلتنا الشغلة الحين في الليل ان العجلة اللي حق السحب الشاحنة اختربت وانعوت، فقاعد نحاول نصلحها قدر المستطاع وان شاء الله نقدر نوديها بكرة الفحص. الحمد لله قدرنا نحرك الفود تراك والحين بنوديها على ان شاء الله المرور بوقت الصبح. الله يعطيهم العافية الشباب ما قصروا. واهم شيء اذا بتسحبون اي شيء اي مقطوره غير القفل الاصلي اللي هو الحديد، ربطوه بحبل احتياطا. الله لا يقول لو تبطلت والله شيء على الاقل المقطوره ما تروح، فانت الواحد بامان. المحطه الاخيريه حق تسجيل وترخيص الفود تراك كان هي المرور. مثل ما شفتوا في الليل صارتنا بعض المشاكل والحمد لله الله يسر وتصرفنا ورحنا على المرور وخلصناها، وما كان اي صعوبة موجودة لان مشينا على الخطة المطلوبة من عندهم خطوة بخطوة. اول شيء لازم تعرفونه وقلناه في حلقة سابقة ان طول الشاحنة لازم ما يتعدى ال5 متر. هني انا عندي المقطورة 3 متر ونص، والعرض لازم ما يتعدى المترين ونص. احنا عندنا 2 متر و48، فاقل من الحد بسنتيين، فهاي ما كان عندهم اشكال. حق سلامة المقطورة نحتاج بعض الامور السهلة، نحتاج ملصق فوق ورا اللي هو سرعة المقطورة القصوى اللي هو بيكون 60 كيلو. فاي واحد ورا المقطورة او الفود تراك يدري ان السيارة ذي اللي قاعد تنسحب ما بتتجاوز 60 كيلو. عندنا نحتاج ملصق هذه الاصفر اللي تشوفونه الاصفر، ذي شريط عاكس، فلو مثلا ما كان في نور في المكان السيارة واقفة اي نور بيعكس على السيارات الثانية او اي شيء موجود فتبين الفود تراك معانا. الشغلة الثالثة اللي يحتاجون صدام حديد هو البامبر، عشان لو احد لو ضرب الفود تراك من ورا ما تتكسر. فهاي شيء
من الأمان حق السيارة وحق الفود تراك كذلك. عندنا نوع من العواكس يحتاجونه بعد نفس الشيء حق أي نور ينعكس من السيارة، كلش بسيط سعرهم ما يكلف. وعندنا نحتاج نظام أنوار يتوصل بالسيارة اللي بتسحب المقطورة، وهذه يركب نظام فيشة قدام موجود، فيركب في السيارة وقت اللي يضغط الواحد على البريك الفرامل تولع الليتات من ورا. والشغلة الأخيرة اللي يحتاجونها المرور اللي هو إضاءة حق الرقم. مكان الرقم اللي بيعطونا إياه نحتاج إضاءة فيه بعد مع الفيشة بيشتغل هاي النور ويتم رقم الشاحنة موجود. وهاي كانت الخطوة الأخيرة حق ترخيص الفود تراك. شغلة واحدة طلبوها من عندنا هو التصميم الخارجي النهائي حق الفود تراك، قالوا نبي نشوف الديزاين خلاص نعطيكم ونقدر نشتغل في الفود تراك ونبتدي فيه. فإن شاء الله الحلقة الجاية بنبتدي نشوف التصاميم اللي موجودة، وإذا عندكم تصميم طرشوا لنا أو عندكم فكرة خلنا نسمعها منكم، يمكن نحطها على الفود تراك مالتنا هني ونشتغل وياكم عليها. ان شاء الله عجبتكم هذه الحلقة، لا تنسون تشاركون معانا وتسوون سبسكرايب على قناتنا عشان نواصل معاكم. واذا في اي شيء تبونه تعرفونه او تستلونه تفضلوا، واحنا ان شاء الله تحت امركم، ونشوفكم على خير. فمان الله.